السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، معكم حتى خير. هذه هي الوصفة اللي قالت لي السيدة زيديها لهذاك المكون، وفعلا اختي زدتها. اقسم بالله بان رحمه الله دقه بطلة، غترتاحي وغادي تشافاي. نتمنى تبارطاجيو لايكاتكم تعليقكم، واحتفظي بالفيديو لانك غتحتاجي ليه. كلشي مريض في هاد البرد، كلشي اختي مريض في هاد البرد، كلشي مهلوك، كلشي محيطم. خدي من عندي الوصفة بعينك مغمضين. انت عندنا رويز ديال الثومه يكون صغير، وعندنا سكنجبير، هذا سكنجبير طري، شتي سكنجبير طري. غادي نحكو معلقه صغيرة ديال سكنجبير طري ونحكو هاد الرويز ديال الثومه ورجع معاكم. هنايا اول حاجة غادي ندير واحد الكاس ديال الحليب في هاد الدولة، كاس صغير العيار ديال اتاي كافي. هنايا انا حكيت سكنجبير هو هذا، وحكيت اختي الثومه اللي هي هذه. الوصفة فيها 4 ديال المكونات لا غير. انت اختي جمعناهم هنايا في هاد المعلقة، داك السكنجبير والثومه، نحركهم ونشعل عليهم. صافي هنايا اختي غادي تشعلي البوطه، غتخليها وانا معاك. هنا في نفس هذاك الكاس اللي كبينا فيه هذاك الحليبه غادي نزيدو معلقه، نديرو معلقه ديال الزيت العود. هنا طبعا هذيك الزويته غادي نديرو، حركيها اختي مزيان بهذه الطريقة باش تكبي كل شيء خطره واحدة. هانتي غادي نحركوها مزيان. هنايا اختي دفا غادي نحركوها عاوتاني مرة اخرى. غادي نقولوا بسم الله، بسم الله، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه في الارض ولا في السماء والسماء العالم. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. هنايا شربنا هاد الكويس الحمد لله. هاد الوصفة هادي، هاد الكويس اللي درت معكم 4 ديال المكونات، انا النوبة الاولى درت غير الثومه، السيدة قالت لي زيدي هادوك جوج مكونات مع ديك الثومه مع كويس الحليب كما درتها معكم. لو عندك هذيك الكحبه العامره، صدرك مخرشش بالبرد، صدرك مهزوز بالبرد، قسما بالله العلي العظيم هادشي اللي عتخرجي من صدرك بهاد الوصفة غادي ترحميني وغتشكريني.